حسن. هذا 350، هذاك 330. هذا عطاو لي 350، هذا 330. 66. صباح الخير عليكم، كصبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم كلها بخير وعلى خير؟ كنتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تمام الصحة والعافيه، وعواشركم مبروكه، عيدكم مبارك سعيد، دخلوا عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله يا ربي. باش ما نتوما كتمناو، اليوم خرجناكم معنا. اليوم مشينا للسوق الاسبوعي ديال كتامه، اكبر سوق هنا كاين في كتامه، السوق ايساقن اللي كيعمر بزاف ومشهور بزاف، الخميس ديال ايساقن اللي راه غني عن التعريف، ما كاينش اللي ما كيعرفوش. وطلعنا نشوفوا الكسيبه شحال دايرة ونشوفوا الحولي ديال العيد شحال داير، والولي يسلم عليكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي صبحتم؟ مزيان؟ ايوا احنا طلعنا هاد النهار السوق ديال الساقن، نشوفوا الكسيبه كي دايرة، الحواله شحال كيديروا، شحال هادي. ايوا نشوفوا ما نشرو، نشوفوا شي حاجه، الا جبرنا شي. ان شاء الله. ما جبرنا شي نعاودو بحال الغلا. مازال ما دخلناش، ولكن ثاني غادي ندخلو. السوق هاد العام اصلا غالي. هاد العام غالي غالي بزاف. المهم اخوتي، انتم معنا، اللي درنا نشاركوا معكم في السوق ان شاء الله. اللي درنا نشاركوه معكم، سامحوا لينا. شحال؟ شحال وليدي هذا؟ شحال؟ شحال؟ خذ عندك. ما كيلقاكش اللي ما كيلقاكش حدا في السوق. عطاونا فيها 200، 270. 270. هذا تساوي 160. شحال؟ كيعطيونا. 270، 50000 و 4000. وهذا بشحال؟ 160. 50000 هذا. لا، هذا 52. 32. 32. 32، 30، 150. هذا 52 ياك؟ هذا 54. عين شوف، عين. كيبان هذا شوية مزيان. شوف هذا خروف الطير. شنو ولا؟ اش كنديروا هنا تقريبا؟ شوف الحولة نفس الحولة دي كلا سير الطوبة تمن حولة ثلاثة. شحال كياخذ هذا؟ تبارك الله، تهبل. لا ما بعرف. على وليدي شحال؟ سوى 380 ألف. 380. 70 ألف ريال. 76، تبارك الله، ولكن مزيان، لا مزيان. 76 ريال. 76، وهذاك اللي معاه؟ بحال بحال هذا. بحال بحال، ثمن واحد. وهذا اللي عنده الصبغه حمراء؟ بحال بحال، هذا وهذا وهذا وهذا. ثلاثة بيهم. وهذاك راه فين هو اللي عنده داك الشيء كحل مع عينه الصبغه؟ كاين هذا. هذاك هذا. سوى 370 ألف. شحال 370؟ 370، 74 ريال. وهذا هو اللي كيشوف فيك هذا. حوالي 6000 فرنك، 360. 300. 3600 درهم. 3600، اه. 360، 3600 درهم. 300 عندي، هذا سوى 350. 70000. دي هذا. هذا غير صعب عليا. ايوا ريح مالك. 210000 كان. هذا 210. والله يجيب لي فيها ديال السالي ديال احسن هذا العام. وهذا بحال بحال. 210 هز. 210. هز هز. 210. واش تشوف كان الحموه كان عندي شحال هذا الخير؟ دير 310، دير 310. 310. 62. عجبكم، الله يسخركم، الرجل معك الحاج. وهذاك اللي 8. انا 58. 58. وهذاك كيبان كبر من هذا. ها؟ هذاك كيبان كبر من هذا، هذا اللي تما. هذا. اه. دير بخاطر خصكم شي حولي ولا جوج؟ شي واحد. انا ولا جوج. حنا نشوفو. مليح كاين اخويا، مليح كاين، مليح جاني كطب، ها هو قلب الراس لك الله. ومن بلاصة هذا بحال الحولي ديال تيسا. والله الا ديال تيسا. حياني. اه حياني. ها كيشروه بغيت ولا ها لا ديالنا. هذا 350، هذاك 330. هذا عطاو لي 350، هذا 330. 66,000 ريال ياك؟ 66، هذا 70، غير سنان حليب ها. وهذا اللي عنده الصباغه حمراء؟ هذا. هذاك وهذاك بجوج. هذوك عطاو لي 100، 220، 220. 44. 44,000 ريال. مزيان، نعم، بلديا. ها. هذو بلديين. هذا ديال البلاد، من بلاصه؟ شريتهم انا، هو غير من هنا قراب. العرف بلدي هذا. يعني ماشي ديال الحيينه ولا؟ لا، باين حاجة على الحيينه باين. كانوا كيرعاو ولا العلف؟ لا علف، لا. العلف. علف كيعلف. شحال الحياني شحال؟ الحبيب 370. عرفتوا حياني. حيينا معروف. معروف راسنا طاح 370. والله يشوف. يلا بدي عمي الحاج بيعون، خلاص خلص صبرك يا. 74 قال لك هذا. 74. مليح. بارك الله فيك. يلا بدي نبيعوا الكلب. ليه ولا؟ سنان الحليب باقي ها. الحليب. خد صورنا، الدنيا هانيه. يلا ديها الحاج بيعوا لك. شو هالجويجه بقانا نمشيو بحالنا. هذا عطاونا 180 الف فرنك، هذا 175. ايوا علاش ما دعتيهمش؟ وما كرهناش يا عمي. شحال كتوب فيهم؟ ها؟ هذو المجموعة الحال. 100 الف فرنك. شاري تكلم معاهم انت، شريهم جوج 39. هذا 35، هذا 36. كرهنا الحبيب راه. هذا. الصردية، هذا الصردية. هذا قبض السوق وقيله. حويلات الكحليل 5000 درهم على الكحلة. تبارك الله. طيب شحال الثمن ديالو هذا؟ 460. 460. 460 شحال؟ 92، 92. 460، 92. هذيك نحاولوا. 92، هذا 92. 390، 300 تبيعوا، زدنا شويه. 390 شحال؟ 390. 350 زدنا شويه. 390 شحال؟ 390. 360، 400. 410. 400 فرين طالعه اقل 100. خصك تضحك. 90,000 قل 100 درهم، ايوا 88. 88. هذا 88، هذا 92. شحال الرئيس هذا؟ وهذا شحال؟ 78. هذاك راه فين هو؟ دار راسك بحال. يلا هرس وحده صح. زعما بحال هذا. اه خصني بحال هذا 92. هو هذا هو الحولي، لا غتذبح تذبح هكا. مزيان. ها. 460 الف فرنك. سبحان الله، ولا يمشي يلف وشي يجي تما. ياك لاحظت. ماشي ديال زعما ما كنوصلوش باش نبيعو باش تعرف هاد القضيه. ملي نقول لك عطاو غير صدق وزيد هادي ولكن. حسن. 270. تبارك الله، هذا مزيان. donc غنعاود كاع نديرو كاميرا 270. واش هذيك شحال هذا؟ شحال؟ لا لا، هذه لا. 460. واش ينقص كاع من داك 92؟ كاين هاد ميكا، المواس ما ديرمناش مع ميكا باش ما تقطعش. نقص شويه بديك 40 درهم. 120 درهم، 160. ادفع البعض درهم. نقص شويه ل 40. 40 درهم، 80 درهم. 50 درهم، 50. درنا 50. هي هادي اوتيل ارج، اللي جا يقول جيت من طرف فاطمه كتاميه. هي الباب ديالها. اوتيل ارج هو هذا، هذه القهوه، هذه الباب من هنا. ها انتم يا خوت، هو اوتيل ارج، هو هذا الاوتيل، القهوه كاينه لتحت. صافي، هذا هو الموقع ديالو، اوتيل ارج. تفضل الاخت، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. واخا تقدم لنا نفسك وقدم لنا. كنقدم لك يعني الاخ محمد البهجه، الملقب يعني بالبهجه. تنخدم في القهوه لتحت، وهذا l'hôtel ديال ال patron ديالي محمد الفلاح، فهمتي؟ انت اللي كتشوف. اوتيل، السمي ديال الاوتيل؟ اوتيل اريج، يعني انت أريج. كتشوف النقاوه والثمن، يعني الثمن يعني ماشي شي ثمن غالي ولا، يعني ثمن يعني 200 درهم. 200 درهم الواحد. الواحد. يعني الواحد يعني 200 ولكن درهم. دابا ال chambre بحال هكا؟ ال chambre هكا 400 درهم. 400 درهم، فيه جوج. ديال جوج الناس 400 درهم، يعني كاين الثمن مزيان والاوتيل يعني نقي، ماشي اوتيل اريج كاين في اريج. إساكن. نقي في ايساكن. إيساكن. انا تنخدم من هذه المقهى هنا في حيت إيساكن. كاين في حتى المقهى، الاوتيل عنده مقهى لتحت وكاين ال chambre هكا الفوق. ال chambre كاين. كاين ال chambre زوين. العائله. دابا غير مازال ما مقادش حيت كان هنا ال client. الله. داكشي علاش. داكشي اللي كان يعني. على غفله. مازال ما مصوبش. مازال ما مصاوبش. داكشي اللي كاين. يعني ان شاء الله الانسان اللي كيكون بوليداتو وعائله مجموعه، يعني الحاجه كيقلبوا على حاجه نقيه. الاوتيل ديال ديال اريج. اريج. احسن حاجه إيساكن. إيساكن. وتبارك الله كاين اتساع، التلفازه والبروده، بلا ما تخمموا على البروده، إيساكن راه البروده. شوفوا الحمام، عزكم الله، حمام تبارك الله متسع، انتم كتشوفوا. المسخون، كاين المسخون. كاين المسخون. كاين المسخون كاين. الدوش دايرين الزاج، انتم كتشوفوا يعني الحاله نقيه. اصلا الاوتيل مازال جديد، يعني كلشي مازال جديد، نقي. واه. يعني انتم يا ونقي ونقي الاوتيل نقي اختي، ماشي. لا لا، باينه. والثمن يعني ثمن يعني عادي، ماشي غالي ولا. انتم يا الخوت. مزيان. اوتيل اريج ديال ايساكن. يسمح لنا ال client، راه كاين هنا ال client، حنا كنصور. بالنسبه لنادي البهجه اللي تيسيرفي تما. نادي البهجه، صافي، شكرا. صافي، انا غادي نمشي. اخ انتم يا الخوت، يعني فيه البيوت تبارك الله، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، كاينين ستة في الطبقة هذه، ومازال طبقة واحدة أخرى لتحت. لا جديد، ما كاينش هنا لوطيل كاع شي ساكن. لا، كان كاين ديال اوتيل تيدغين. كاين تدغير، كاين. هذا مازال جديد، اوتيل اريج، يعني هذا هو اللي مازال جديد. عادي مزيان، خير كاع. والثمن ديالو مناسب. المهم حنا غادي نهبطوا معكم القهوه ونشاركوا معكم. ان شاء الله. ان شاء الله. هذا هو الاوتيل، السيد رغبنا، يعني دخلنا حنا القهوه نتقهووا اليوم السوق، لقانا تمايا، كيعرفنا، فايت متبعني، وقال لي فاطمه الختاميه واش ممكن دير لنا واحد اشهار الاوتيل؟ قلت له ما عنديش مشكل، الناس ديال البلاد هما الاول ها السوق. الناس هذه مزيان، ماشي عيب. ها هي. والقهوة حتى اللي كيجيب وليداتو هكا نهار السوق ولا نهار من غير سوق كيلقى فين يجلس يتقهوى. كاينه القهوة زوينة لتحت. هو لتحت عنده قهوة واعرة فيها تقهوينا حنا، قهوة زوينه. هنا كيبقى السوق وانتم كتشوفوا اساكن اطلالة كتحمق. حتى الناس الجالية اللي كيسولوني كيكونوا في الجالية كيقول لك فاطمة واش كاين في كتامه فين نجلسوا؟ يعني هذا هو الاوتيل، احسن اوتيل عائلي. مرحبا بكم، اللي بغى يجي مرحبا به. اوتيل اريج اساكن، ويجي يسول على البهجه، كاين نادي ديال القهوة مازال جديد. يلا تبنى بحال اللي راك في افرن، كاين واحد البرودة كله داير باللرز. هذا هو الموقع ديالو فين جا. المهم انا نهبط لتحت نصورو معاكم. كاين حتى هذاك اوتيل حتى هو. المهم هبطوا معايا.